عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مجددا في قناتي وقناتكم، قناة تدابير وإبداعات أمل. اليوم كما راكم تشوفوا راني حاطه قماش تاع الحجابات، حنفصل معاكم حجاب شتوي موديل سهل، يعني ما راحش يطلب من عندنا يكون عندنا patron نخدموا عليه، حنخدموا فقط بتقنيات سهلة، كما نقولوا des astuces بسيطة، وحتخيطي حجاب شتوي ما شاء الله. لما لا تقدري تعتمديه كمشروع لاصحاب اللي عندهم les ateliers. هذه هي الطريقة تاع الفصاله اللي يفصلوا بها الموديل اللي راهو في الصورة اللي حنخدموا به حجاب اليوم. نحتاج لهذا الموديل 2 متر فقط من القماش، وحيخرج لي يعني موديل كامل مكمول. اذا نبداو على بركة الله في طريقه فصاله هذا الموديل. شوفوا معايا، دائما نشد الطول تاعي هكذا، نشدو ونطويه على 4، نحل القماش تاعي مليح ونعدلو ونعاود نولي الخياتي. بعد ما طويت قماشي على 4، نحيت قيس الثوب تاعي ولا قيس الحجاب تاعي. انا الطول اللي نسحقو في هذا الحجاب هو 1.35 متر، انا ديت 1.45 متر. علاش زدت حق الخياطة ايضا وحق التفاصيل، لعل وعسى الواحد يحتاج هذيك 5 سنتيم. اول حاجة نديرها هي نحددوا الرقبة. شوفوا معايا، انا حندخل الرقبة 8 سنتيم. انتي اذا خفتي تدخلي 7 سنتيم، لانه هاد القماش راهو يتكسل هكايا. الان مباشرة بلا تخمام بلا والو، اهبطي روحي الجهة منا، راكم تشوفوا روحي منا 4 سنتيم، ها، ونجيب منا لهنا نجيب خط بهذا الشكل، نجيب الخط تاعي، ها. هنا ايضا الرقبة تاعي ندير لها 3 سنتيم، هذه تاع القدام، ها 3 سنتيم. نروح دائما لهنا la manche ندير 25 سنتيم، ندخل ب4 سنتيم هكا، ونهبط هكا ب4 سنتيم، وندير هكا، ندير قوس بهذا الشكل، ندير قوس بهذا الشكل، ثم نهبط هكذا حتى لتحت، حتى المسافة اللي رانا قيسناها حق الثوب تاعنا اللي هي 1.40 متر. هكا نكمل كامل. انا ما ساعتنيش الطابله، التصوير ما ساعنيش باش نوري لكم كلش كيفاش، ها، بمعنى اني نعدل الثوب تاعي مليح، نجيب المتر تاعي ولا المسطره ونبدا حتى نروح للافان لتحت، ها هكذا. ها هي، ها هذا يعني راهو حيجينا حجاب عريض قماشي، ها نقطع يعني خطوات بسيطة وانتي راكي فريتيها خيطتي حجاب. ها نروح لليدين، نتبعوا ديك التقويره اللي درناها، ها، ونهبط حتى للتحت، نكمل كامل حتى نجيب للتحت. ها نقطع الرقبة اللي هي تاع الخلف، ومن بعد نحي الثوب الفوقاني هذا ونروح نقطع الرقبة تاع الاسفل، نهبطها ب7 سنتيمتر من لهنا، نهبط ب7 سنتيمتر وندير الحريفه تاعي تاع الرقبة. انا حندير لها un petit col الفوق، ها شوفوا كملنا الثوب تاعنا الفوقاني. الان بقاونا نروحوا les manches لليدين. اليدين شوفوا نقطع 38 سنتيمتر، ها 38 سنتيمتر. نسوي قماشي فقط باش ما يجينيش، ها 38 سنتيمتر نقطعها في اليدين بكل سهولة، ومن بعد نوري لكم كيفاش نعاود نفصلها. 38 سنتيمتر نديروها هكا بحال تخرج لنا 25 سنتيمتر. ها شوفوا راهي الجهة المطويه منا، وهنا نديرو 25 سنتيمتر، من جهة نديرو 25 ومن جهة نديرو 20. ها طحنا سوا سوا في 25، ومن الجهة هذه الامامية نديرو 20 سنتيمتر. ها نديرو 20 سنتيمتر ونديرو خط، ومن بعد نزيدو لهم une petite bande من تحت، une petite pièce من تحت les manches تاعنا اللي الطول تاعها 12 سنتيمتر. دوك نقطعها معاكم. ها نقطع les manches ونخليهم بجيه، نحاول اني نعدل خدمتي. نقطع les manches هكا نحطهم بجيه. ملاحظة، سنة دقيقة، هنا les manches نحرفهم ب1 سنتيمتر، ندير تحريفه لتحت ب1 سنتيمتر هكا، نديرها ندخلها ب1 سنتيمتر باش تجي مناسبة مع الحجاب تاعي. ها نحرفها ونخرجها zéro للفوق، ان شاء الله واضح. ها نحط les manches تاوعي بجيه. شوفوا الان قعدت لي هذه هي اللي حندير بها la bande تاع لتحت. هنا la pièce اللي حتجي في la manche لهنا حسب الموديل هي 20 سنتيمتر، plutôt 40 سنتيمتر على 12. حنقطع قطعتين، وحده la manche الاولى و la manche الثانية. شوفوا انا فصلت، ها هي هكا تجي على 2، كنخيطوها نخيطوها على 2 هكا ونلصقوها، نخيطوها على 2 ونلصقوها مع la manche اللي هي هذه بحال تتخيط هكا. ومن بعد اكيد انتي حتسورجي. انا في المنزل تاعي ما عنديش surjet، لكن نحاول نبعث لك شي واحد يسورجي ليه، ولا نبعثهم l'atelier يسورجيهم ليه. ها هكا نخيطها وراهي تقريبا زدنا une bande للحجاب تاعنا. نروحوا الان لواش قعد لي لهذا ال morceau اللي قعد لي هو اللي حندير به le col تاع الحجاب الفوق. نروح نقيسو كيفاش نلقى قيس ال col تاعي. معايا ال col حنا هبطنا باش نديرو ال col، هبطنا ب7 سنتيمتر. شفتيها باللي ضيقه زيدي 2 سنتيمتر، معليش زيدي وهبطي بال col. شفتيها باللي جاتك normal على حساب يعني الرقبة تاع الزبونه تاعك. باش نلقاو طول ال col شوفوا نروحو ساير داير على الرقبة هكا هكا، نجيبو هذا نقيسوها كامل هاي 32، نزيدو لها هذه هنايا كامل هذه، هذا هو طول ال col. والا شفتي روحك باللي ما راحش ديري col، ديري كفه خفيفة. لعلو انا تاني ندير كفه خفيفة، ما على باليش دوك وانا نخيط نشوف واش نخير. صحيتو الان تقريبا كما راكم تشوفوا كملنا فصلنا الثوب تاعنا. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم وطريقه تفصيل هذا الحجاب اللي هو حجاب شتوي simple، ما فيهش une découpe spéciale، يعني بدون patron حتخيطي حتفصلي هذا الحجاب. نلتقي باذن الله في فيديوهات قادمة ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.